أقول هذه دمشق ودرمشوق وجلق، هذه دمشق ودرمشوق وجلق، هيل المقاهي الماء يجري الزنبق، قتالة العشاق سيدة الهوى، فتاكة العينين حين تدنق، قتالة العشاق سيدة الهوى، فتاكة العينين حين تدنق، حتى وإن لم يبق منها شارع تبقى دمشق أميرة تتأنق، حتى وإن لم يبق منها شارع تبقى دمشق أميرة تتأنق، حتى ولو باد توقف وانتهى ستظل ترسم نهرها يتدفق، حتى وإن لم تبق منها زهرة تبقى بذكرى زهرها تنشق، حتى وإن جاعت تظل كريمة وتجود من لا شيئها تتصدق، شيخ ابن أدهم قد وقعت بنارها ولكل إبراهيم نار تحرق، شيخ ابن أدهم كيف ينجو من له قلب رقيق كالندى يترقرق، فاسأل شيوخك هل نجا متعبد منها وأنكر شهدها متذوق، لكنهم كتموا الهوى بضلوعهم وتحملوا وتجمعوا وتفرقوا، صاموا لكي يشفوا ولم يشفوا ولم ينجوا، وكم نذروا بها وتصدقوا، والحب أحلى حين يبقى غامضا لا يقرب المعنى ولا يتطرق، أرقى مصاب العشق كاتم سره وأرق صب فيه من لا ينطق، يا سيد الزهاد يا سيد الزهاد لست مجردا وأراك شيخا طيبا وتصدق، ما في النساء صبية لم ترتجف، أين التي لم يسر فيها الزئبق، ما في المدائن قرية معصومة من غلقت أبوابها تتسلق، قد جئت من أم القرى يا شيخنا مستعجلا لرموشها تتشوق، والحب يأتي بالرجال يسوقهم سوق الجمال لمن بهن تعلق، ضع بعض كمك فوق عينك إن بدت، واحذر على عينيك حين تحملق، لم تستشرني حين جئت تريدها، لو كنت قلت لقلت إني مشفق، ما في الجمال إذا توحش رأفة، ما في امتحان الفاتنات موفق، يا شيخ إبراهيم هذه فتنة إن سابقتك لباب قصر تسبق، وتظل في ذيل القميص عطورها ذكرى تشقق ما رتقت وتفتق، أتريد فتوى كي تحب عيونها، ما عند قلب حين يسقط منطقه، ومن العواصم من كهادي فتنة وبدون فتوى من فقيه تعشق، معروفة بالعنف تفرض حبها إن أمسكت بالقلب لا تترفق، لا تمهل المذهول نصف دقيقة مثل الكتاب تشده. قصية شعرية. إني أتوق لكي أراك أتوق،
إني أتوق لكي أراك أتوق، وبداخلي تحت الضلوع حريق. أمتص شعرك مثل زهرة زنبق، وأنام منك حزينة وأفيق. أفلا تقيم بأرضنا أمسية شعرية على المشوق يدوب؟ ولكم علينا أن نحب قصيدكم، ولنا عليكم في الوصال حقوق. سأكون أولى الحاضرات، سأرتمي في مقعد منه الخيال يروق، وأقول يا الله كم هو رائع متمكن في شعره وأنيق. وأدير وجهي للذين بجانبي، فإذا المدرج هزه التصفيق، وأقول هذا المستبد مدوخي، هذا أمير القاتل المعشوق، هذا حبيب الروح سيد آهتي، هذا سواري الضائع المسروق. اسمي عليه وكنيتي وتولدي بالرقعة الفصحى هنا مدقوق. هذا حياتي مالكي ومذوبي، ذهب رقيق ناعم مسحوق. دعني أصورك احتياطا دائما صور الأحبة في الغياب صديق. سأموت لو لم تنتبه لإشارتي من عيني السوداء حين تضيق. سأموت فعلا لست أمزح، فانتبه قلب المعنى في الأنين صدوق. سلم علي بهزة من حاجب، هز الحواجب للنساء تمزيق. أسكر قلوب الغيب يا ملك الهوى، واكسر كؤوس الحب يا إبريق. واقرأ قصيدتك الأخيرة وارتبك، فثبات قلبك في الوداع عقوق. أفلا تحس بأنني مهلوكة، وذني لأجلك فائر محروق. سأضيف قصيدة لكم معكم. رعشة الياسمين في القصيدة. شكرا. شكرا لأنك قلت لي أهواك. شكرا لأنك قلت لي أهواك، ووضعت في ماء الهوى أسماك. ممتنة جدا، وشكرا مرة أخرى على التدمير والدرداك. بعثرتني، ما عدت أعرف من أنا، وسجنتني في شعرك الفتاك. غيرت ضبط عقاربي وصنعت لي أرجوحة من أفخر الأسلاك. أرجعتني مثل المراهقة التي تحيا على النقال والشباك. أقضي النهار بقرب نافذتي كما يقضي الجنود الوقت في المدماك. لكن بربك من تكون رشا التي ألقيتها في قلبي الشكاك؟ وأنا كما تدري أحب تفردي، وأموت إن أحسست بالإشراك. وصداع رأسي معجباتك، والتي تدعى رشا ذات السلاح الشاكي. يوما ستفقس لي رشاك مرارة، وعلى يديها في القريب هلاكي. أفلا تخاف الله؟ قل لي اهدئي، ولتمسحي مأقى الظباء الباكي. قل لي ضعي في الماء رجلك، واطردي هذا الجنون وصححي فتواك. ولتلعن الشيطان تلك وساوس، فتشهدي واستغفري مولاك. قل لي اطمئني، ما هنالك ظبية تمشي على رمش العيون سواك. اضحك وأنت تقول لي مستغربا، يا حلوة العينين ما أغباك.
أأحب غيرك مستحيل ما الهوى ما الورد ما أشعاره لولاك أنت التي أخرجتني عن سكتي مثل القطار فتهت في الأفلاك من أقنع النسرين أن حبيبه سيبيعه يا بنت بالأشواك لو تعرفين فقط بأنك قطة مهما خمشت يدي لن تنساك. القصيدة الأخيرة. نعم أطرح لي ضيفة واحدة إن شاء الله نحن كنا نود أن نستمع إليك مطولا. إذا فيها تفضل الوقت خلاص. لا تفضل أضيف الأخيرة أترك لك الفرصة لك الضيفة لأن تمتعنا إن شاء الله بنا. طبعا من الغرائب أنه في مدننا الجزائر لو في شخص حامل خنجر مثلا انه يعبر شارع او مدينه يبدو الوضع عادي جدا يعني يبدو الامر عاديين جدا لكن لو في شخص ذكر او انثى يحمل ورده ويقطع بها الشارع فسيكون متهما وحين يكون الورد في بلد متهما فتلك مشكله الحضاره تبدا من حب الورد تبدا من الورد ولا تعريف للورده ليست عطر ولا كذا هي الورد فقط. أقول طالما جزت فقط لأنها طويلة أقرأ دولة الشعر وعاصمتها الورد. قومك يا نوارة عمري بدو رحل. قومك أجلاف وشداد ماذا؟ أعلن فيهم دولة ورد أبنيها بالذهب الخالص أزرعها حسنا شاليا أفرشها بنمارق فارس أرصفها بالتوت الأكحل لكن عندي فعلا مشكل مشكلتي في البدو الرحل أفتح سوقا للأزهار وللأقراط وللديباج وعود الصندل يأتي البدو الرحل قومك بالقطران وجلد الماعز والأصواف وبذر الفلفل ماذا أفعل أسأل نفسي كيف تكون قصيدة شعر باقة زهر رشة عطر وصفة دكتور لمريض يشعر بالحمى أو يسعل كيف تكون قصيدة فصحى مشرط جراح لمصاب ينزف في وضع مستعجل ألقي درسا حول فوائد زرع الفل على الشرفات ولمس العطر ووضع طعام في الشباك لأجل البلبل أخطب في طلاب الطب بأن الشعر دواء أيضا والبسمات لماذا في الإسعاف لدينا؟ لا تستعمل أكتب في جلباب القاضي إن الزهر أساس الملك وإن القاضي الشاعر أعدل ألقي خطبة عيد الأضحى عن أزهار قرب الجامع ماتت عطشا في الإسلام يحب الله الشيء الأجمل أرسل للولاة وصايا أن الزهر رئيس الدولة والجوري القاضي الأول أجمع طلاب التاريخ لأفرض في المنهاج النرجس والدحنون وأقنع من قد تسأل يسأل فالأزهار عصور عظمى من أمراء بني العباس وفي غرناطة والوندال وعصر الثورة في أوروبا دوما كان الحكم الأمثل من يغتال الزهر طبعاً لو فيك أستاذ مصارف سعب الكريم تشكرون عندما أقول أن الأستاذ موضوع أضافة لذلة متميزة في ملتقى الأيام الأدبية كنت مشكور سيدي أولاً للأداء الإبداعي المتميز وكذلك لتلبيتكم دعوة الحضور دعوة الثقافة